السلام عليكم شباب، ان شاء الله ربي يتقبل صيامكم وان شاء الله عيدكم مبروك، كل عام والأمة العربية الإسلامية بخير. عدنا مرحبا بكم في chaîne كيريتو ام هاش مرة أخرى. توحشتكم برشا، توحشت كومنتاراتكم، توحشت الموسيقى. كهو خذينا راحة تويكا في شهر رمضان. ناخذ titre للعودة. خونا لطفي دوبل كانو هبط freestyle خفيف على العيد، منه نغتنموا الفرصة باش نعيدوا على كل ما يسمع فينا. يلا نمشي ونكتشفوا مع بعض. سلام الأحباب، عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله تكونوا صمتوا بالصحة والهنا. freestyle نتفكروا فيه ليامات يا سيدي. هيا. يلا فكرنا يا لطفي، هاي. روح تفكر 14 قرن من قبل، العرب كانوا يسجدوا يركعوا الهبل، يعبدوا العزى اللاتي ومناة، الجهل. Oui، 14 قرن قبل كان الدين ما هوش كيف ما هكي. يحكي رجع هذا قبل يهبط الوحي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ويرجع الدين مريقل ويهبط الإسلام. العرب قبل كانوا يعبدوا فيه هبل، ليت العزة، ذوكم اللي تفرجتوا فيهم في فيلم الرسالة. يلا كمل. كان كبير والآلهة كانوا بزاف، العباد كانوا هايجين وعايشين في حيرة، حتى ننزل الوحي واحد النهار في غار حيرة. اليهود استناوها كانوا خايفين، عن بالهم الإنجيل والتوراة محرفين، هما اللي قتلوا الرسل chaque fois، عن بالهم مشوا عيسى اللي محطوط في la croix، عن بالهم جاي واحد. Oui، true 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 true. donc قال لك كي هبط الوحي في غار حراء على سيدنا محمد وقت اللي جاه سيدنا جبريل وبدات الرحلة متاع الإسلام من غاديكا، même حتى اليهود كانوا يستناو في الحاجة ذي ويعرفوا اللي قال لك الزوز الديانات اللي قبل اللي هما الإنجيل والتوراة، سيدنا عيسى وسيدنا موسى، كانوا محرفين وكانوا سباب في موت الرسل اللي قبل. يحكي لك في حاجات وقعت ويذكر فيك في ماضي حدث وكله true fact. معاه أكبر قوة، عن بالهم اسمه أحمد وفي ظهره خاتم النبوة، هو ابن عبد المطلب جاي باش يفرق بين الحق وبين الكذب. Oui، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كان مبشر انه باش يجي باسم احمد من اول الدنيا، même حتى قبل معناها من عهد سيدنا ابراهيم. أمية قلبه صافي معبي غير بالخير، حيكمل رسالة إبراهيم الخليل والقرآن. بالعقل لو كان يتنزل الرسول تعب وتعذب surtout في عام الحزن، من بعد وراها دار أكبر voyage، صارت له معجزة الإسراء والمعراج، تما بدات وين تفرضوا الصلوات في سدرة المنتهى فوق 7 السماوات. عاديك. Oui. محلاك لطفي ومحلى les sujets متاعك وأحلى freestyle وأحلى عيد يا خويا. الإنسان هذايا ما شاء الله عليه، والله والله العظيم، والله هنيئا للجزائر بالإنسان هذا. Donc حكي على رحلة الإسراء والمعراج اللي مشى فيها الرسول صلى الله عليه وسلم، تعدى على السماوات السبع، مشى زاد في هذا كل في ليلة معناها. كيفاش وقتها هبطت الصلاة وكيفاش كانت من الأول وكيفاش بعديك ولات 5 صلوات. يذكر فينا في حاجات صارت، فما برشا عباد في غفلة تنسيتها ولا ما عنديش عليها فكرة. حلو انه نذكروها في freestyle بيه. بعد سنوات توفات المانية وراحت النية، خطاك الدنيا ري مبلية، الدنيا تولفنا تلفنا تهفنا وتلفنا، خطاك الدنيا ري كيفنا كي تفنا وتفرد كتفنا، وحنايا مالفين ما يهمناش المالفين. لحظة لحظة يا لطفي، لحظة، دقيقة، اسمع لي هذه، اسمع لي. تها فوق 7 باش يحكي لك على الدنيا اللي هي معايا حتى شيء في شوية تكنيكات. السماوات. عاديك بعد سنوات توفات المانية وراحت النية، خطاك الدنيا ري مبلية، الدنيا تولفنا تلفنا تهفنا وتلفنا، خطاك الدنيا ري كيفنا كي تفنا وتفرد كتفنا، وحنايا تفرد كتفنا مالفين ما يهمناش المالفين. رونالدينيو، رونالدينيو عطاك passement de jambes، طيح لك في ال tempo، زاد لك في ال tempo. الله الله. Nous-mêmes عارفين باللي la vie c'est le même film، هدية. للناس في رمضانهم، اللي صاموا مع العائلة ولا اللي صاموا بعيد على دارهم، اللي صاموا باه ينساو الدنيا المادة ولا الدراهم، اللي صاموا باه يفاصيو الذنوب اللي فوق بعضاهم، اللي صاموا باللسان وبالعين، اللي صاموا على الكلام تاع الفحشه وتاع العيبه، ليلاتي في حواله واحلامه تحمى وتحلاله، ولا ليلاتي في افعاله اعماله تعاون اللي عانوا. وشوف كل اللي صام بعقلي. لحظة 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 لحظة، نرجع شوية récap على اللي حكيه محلاه. صيام مش صيام بركة ماكلة، صيام زادة في العينين، صيام على الكلام واللغو والكلام المش باهي، صيام معناه كله في حد ذاته pack كاملة معناها. اوكي، ذكر فيك فيهم وشكرهم وقال ان شاء الله ربي يتقبل الاعمال متاعهم. بعد عطاك شوية تكنيكات نرجعوا. تحلينا اللي صاموا باه يفاصيو ولا اللي صاموا بعيد على دارهم، اللي صاموا باه ينساو الدنيا المادة ولا الدراهم، اللي صاموا باه يفاصيو الذنوب اللي فوق بعضاهم، اللي صاموا باللسان وبالعين. اللي صاموا باش يفاصيو الذنوب اللي فوق بعضاهم. اللي صاموا على الكلام تاع الفحشه وتاع العيبه، ليلاتي في حواله واحلامه تحمى وتحلاله، ولا ليلاتي في افعاله اعماله تعاون اللي عانوا. وشوف كان اللي صام بعقلية واحد تاجر، وكان اللي كان ساجد والصلاة دارها تاجو، كان اللي هاجو مع المدافع والمهاجم، وكان اللي تفاجئوا الدكتور نسيم المهاجر. هذه هي كل واحد في هواها، كل واحد الاله كيفاه بلاه ولا هداه، كل واحد oui، كل واحد وشنية مقدر له ربي بالضبط. مكتوب الهيه ولا هنا. المهم عيدكم مباركة بالصحة ولا هنا. نعاودوا، هذه هي. عيدك مبارك يا لطفي، عيد مبارك للناس الكل، احلى عيادي وسنين دايما. ملا لطفي، عاود لي عاود لي، يلا يلا. كل واحد في هواه، كل واحد الاله كيفاه بلاه ولا هداه، كل واحد مكتوب وداه الهيه ولا هنا. المهم عيدكم مباركة بالصحة ولا هنا. تشاكي عيدكم مبارك لحباب. ما عملش récap على ال beat. عندين عمري. ان شاء الله باش نعاود بالصحة والهنا. لطفي لطفي 2 دقائق ما لم شبعتش ما شبعتش ما شبعتش، اسمعني. في افعاله اعماله تحشى بعضاهم، اللي صاموا باللسان وبالعين، اللي صاموا على الكلام تاع الفحشه وتاع العيبه، ليلاتي في حواله واحلامه تحمى وتحلاله، ولا ليلاتي في افعاله اعماله تعاون اللي عانوا. وشوف برابيت وذكرتني بلا رابلور اي. صام بعقلية واحد تاجر، وكان اللي كان ساجد والصلاة دارها تاجو، كان اللي هاجو مع المدافع والمهاجم، وكان اللي تفاجئوا الدكتور نسيم المهاجر. هذه هي كل واحد في هواها، كل واحد الاله كيفاه بلاه ولا هداه، كل واحد مكتوب وداها الهيه ولا هنا. المهم عيدكم مباركة بالصحة ولا هنا. محلاه هالانسان هذا، نحبه لله في سبيل الله. تفرج وجهه قداش بشوش، انسان هذا تحبوه ما يتحبش بربي. كي وصلنا لاخر réaction، عودة ان شاء الله تكونوا فرحانين الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله ربي يحببنا في بعضنا. عيدكم مبروك مرة أخرى، وما تنساوش كالعادة كال follow، like، comment، وإن شاء الله كان هكا راجعين عنا برشا حاجات باش نخدموهم. عملت compte Kick، كان نعمل شوية streaming في الليل، نتفرجوا شوية سيريات، نعملوا شوية des réactions، نلعبوا شوية ألعاب. مرحبا بكم، نخليكم زاد الليانات لهنا. يلا شباب، نقول لكم تويكا see you again، tchou tchou tchou.